بسم الله الرحمن الرحيم. إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقة جديدة من حلقات قناتكم التعليمية بأم شان. في هذه الحلقة إن شاء الله غادي نخدموا واحد التمرين في ترانسفير تيرميك كما وعدت الإخوان والأخوات في الفيديو اللي سبق. وصلوني بزاف ديال لي كومونتير وبزاف ديال التعليقات من بعض الإخوان والأصدقاء ديال القناة، طلبوا مني أنني نخدم واحد التمرين في لي كوردوني سيلندريك. دونك غادي ان شاء الله يكون هذا هو التمرين اللي غادي نشرحوا فيه لي كوردوني سيلندريك، كيفاش نديرو نديمونطريو على لو بروفيل دو تمبيراتور، وكيفاش نحسبوا لي بير تيرميك ولا لو فلو تيرميك في لو كا دان سيلندر. دونك بلا ما نطول عليكم اخوانا اخواتي، من بعد الفاصل ان شاء الله غادي نبداو التمرين ديالنا. ولكن قبل، الا كنتوا اول مره تشوفوا القناه ديال بي ام شان، ما تنساوش انكم تابوناو في لاشان باش يوصلكم دائما الجديد ديالنا. وإلا كنتم من الاخوان اللي كيستافدوا دائما من القناه ديالنا، لايك باش نستمروا دائما في العطاء ان شاء الله. نتلاقاو بعد الفاصل. نرحب بكم اخواني اخواتي مجددا. غادي نبداو على بركه الله. دونك التمرين غادي ان شاء الله على حسب لونجيسترومون ديال لا فيديو. الا كانت ليكسبليكاسيون ديال لا ديمونستراسيون كانت طويله، غادي نقسم لا فيديو على زوج ديال لي بارتي. الا قديت انني نجمع كاع هاد التمرين هذا في واحد لا فيديو، غادي نديرو في فيديو واحد. الوغ نقراو لي نونس ان شاء الله. Canalisation en acier. Exprimer à l'aide de l'équation de la chaleur la température en un point quelconque de la conduite. On supposera une géométrie cylindrique. Calculer les pertes thermiques par mètre de longueur d'une canalisation en acier. Donc, on a la canalisation d'une géométrie cylindrique. Le diamètre intérieur est 7 mm, ou le diamètre extérieur est 89 mm. Et dont la conductivité est, donc la conductivité nonda de l'acier, il y a 37,2 kcal/h mètre degré Celsius à la puissance -1. Cette canalisation étant recouverte d'une couche de 12,7 mm d'isolant. La conductivité de l'isolant est 0,163 kcal/h mètre degré Celsius à la puissance -1. Transporte d'un fluide à 189 degrés Celsius avec un coefficient d'échange convectif intérieur de 195 kcal/h mètre carré degré Celsius à la puissance -1 et exposé à l'air ambiant à 27 degrés Celsius avec un coefficient d'échange convectif extérieur de 19,5 kcal/h mètre carré degré Celsius à la puissance -1. Donc عندنا واحد لا كاناليزاسيون اخواني اخواتي، وعندنا دو كوش à l'intérieur ديال هاد لا كاناليزاسيون. عندنا اون كوش ديال لاسيي وعندنا اون كوش ديال لي زولون. كذلك عندنا لي ترانسفير باغ كونفيكسيون à l'intérieur اللي الكوفيسيون ديالهم هو 195، و لي ترانسفير كونفيكتيف à l'extérieur le coefficient d'échange هو 19,5. دونك طلبوا منا زوج ديال الاسئله في هذا التمرين هذا. هو اننا انطلاقا من ليكواسيون دو لا شالور نبينو لو بروفيل ديال لا تمبيراتور اون ان بوين كالكونك دو لا كوندويت، ومن بعد نحسبوا لي بيرت تيرميك. دونك زوج ديال لي بارتي في هذا ليكزارسيس. بالنسبه لا بروميير بارتي اخواني اخواتي، غادي تكون بمثابه رابيل ديال لو كور، لان لا ديمونستراسيون ديال لو بروفيل دو تمبيراتور في لي كوردوني سيلندريك دائما ما كنتصادفوا معهم في التمارين ديال ترانسفير تيرميك. داكشي علاش اخواني اخواتي غادي نديرو بمثابه تذكير، يعني باش من بعد ان شاء الله الا كانوا عندنا تمارين جايين في لي كوردوني سيلندريك غادي نستدل دائما بهاد الديمونستراسيون ديال هاد لا فيديو. فوالا نبداو على بركه الله. دونك عندنا واحد لا كاناليزاسيون دون جيومتري cylindrique كما كنشوفوا اخواننا اخواتي. عندنا لو غيون
intérieur وعندنا le rayon extérieur. مزيان. Donc l'équation de la chaleur كنعرفوها كتكتب بهذا الشكل. Rho c'est dt sur dt يعني la dérivée de la température par rapport au temps égale lambda delta T plus P. Donc Rho هي la masse volumique, C هي la capacité thermique, lambda هي la conductivité و P هي إلا كان عندنا واحد لو terme source في la canalisation ديالنا. دونك باش نسامبليفيو اخواني اخواتي لي كالكول ديالنا ولا لا ديمونستراسيون ديالنا غادي on va poser donc des hypothèses. Donc les hypothèses اللي غادي نخدموا بهم باش نسامبليفيو لي كالكول ديالنا هما كالتالي. دونك غادي نعتبروا ان لا كاناليزاسيون ديالنا ما عندناش à l'intérieur واحد une source à l'intérieur. داكشي اش قلنا son terme source يعني P اللي غادي تكون عندنا في ليكواسيون دو لا شالور غادي تكون ايغالا 0. وكذلك غادي نعتبروا اننا كنخدموا في لو كا ستاسيونير. دونك ستاسيونير يعني ان لا تمبيراتور ne dépend pas de temps, ce qui fait ان la dérivée de la température par rapport au temps égale 0. دونك الا خدينا بعين الاعتبار هاد لي زيبوتيز غادي le terme source égale 0 و la dérivée par rapport au temps égale 0. يعني غيتبقى لي غير لوندا دلتا تي égale 0. كنعرف ان la conductivité thermique يعني différente de 0 يعني غادي يبقى لي غير دلتا تي égale 0. وبالتالي l'équation de la chaleur انطلاقا من لي زيبوتيز اللي خديناهم هنايا غادي تصبح لي دلتا تي égale 0. دلتا تي اخواني اخواتي هو لو لابلاسيان كيتسمى لو لابلاسيان ولا لا ديريفي سكوند ديال لا تمبيراتور. بما انني كنخدم في لو كا سيلندريك غادي نكتب لو لابلاسيان في لو كا سيلندريك. دونك دلتا تي في لو كا سيلندريك كتساوي لنا لا ديريفي سكوند دو تي بارابور au rayon يعني d carré t sur d de r au carré plus 1 sur r dt sur d de r plus 1 sur r au carré d au carré t sur d de θ. donc θ هي l'angle اللي عندي plus d au carré t sur d de z au carré. donc z هو l'axe فين كيكون عندنا la symétrie ديال le cylindre ديالنا. مزيان. Donc, في le cas ديال un cylindre creux, عندنا la température ne dépend ni de l'angle ni de l'axe Z. يعني la conduite longue est isotrope azimutale, c'est-à-dire que T dépend que de R. يعني أن إخواني أخواتي إلا خدينا واحد l'angle θ يعني في n'importe quel point ديال لو سيلندر الا حافظنا على نفس لونغل غيكون عندنا نفس لا تمبيراتور يعني ان لا تمبيراتور نو ديبون با دو تيتا. وبنفس الطريقه او نفس الشيء بالنسبه لاكس دي زد يعني في شاك بوين في شاك بوزيسيون ديال لاكس زد غادي يكون عندنا نفس لا تمبيراتور يعني ان لا تمبيراتور ديالنا à l'intérieur du cylindre ne dépend pas de θ et ne dépend pas de z, ne dépend que de r, que de rayon. يعني كل ما بعدنا على لو سونتر كل ما لا تمبيراتور ديالنا غادي تنقص وهذا يعني ان لا تمبيراتور كتعلق لنا غير بلو غيون. مزيان. بالنسبه ليكواسيون دو لا شالور كما قلنا اخواني اخواتي اللي راني داير لو نيميرو 1 هنايا قلنا غادي تصبح لنا دلتا تي ايكال 0 لان خدينا دي زيبوتيز. دونك من بعد ما طبقنا هاد لي زيبوتيز بقات لنا غير دلتا تي ايكال 0 والدلتا تي اللي هو لو لابلاسيان ديال لا تمبيراتور كتبناه في لي كوردوني سيلندريك. داكوغ. غادي نطبق كذلك لي زيبوتيز اللي عندي هنايا. دونك لي زيبوتيز اللي عندي هنايا او لي كونديسيون اللي عندي هنايا بان لا تمبيراتور نو ديبون با دو تيتا اي نو ديبون با دو زد يعني ان كاع لو تيرم اللي متعلق بالتيتا ومتعلق بالزد غادي يكون ايغالا 0 لان لا تمبيراتور ne dépend pas de z et ne dépend pas de θ. يعني هاد لي دو تيرم اللي عندي هنايا غادي يكونوا نيجليجي. وبالتالي غادي دلتا تي تصبح لنا هي دي كاري تي سور دي دو ار او كاري بلس 1 سور ار دي دو تي سور دي دو ار ايغالا 0. يعني اخواني اخواتي كما كتلاحظوا بدينا باليكواسيون دو لا شالور
بلا فاصون جينيرال. من بعد خدمنا بدي زيبوتيز حتى صبحت لنا ليكواسيون كتكتب بهاد الطريقه هادي. دونك ملي وصلنا لهاد لو نيفو اخواني اخواتي غادي نديرو واحد لو شونجمون دو فاريابل. دونك اون فا بوزي غران اكس ايكال دي دو تي سور دي دو ار. هذا يعني ان لا ديريفي دو اكس بارابور ا دي دو ار غادي تساوي لنا لا ديريفي سكوند دو تي بارابور ا دي دو ار او كاري. دونك ما درت حتى شي حاجه اخواني اخواتي، درت واحد لو شونجمون دو فاريابل، يعني اكس ايكال دي دو تي سور دي دو ار. الا درت لا ديريفي من هنايا حتى من هنايا غادي ندخل لا ديريفي، يعني ان لا ديريفي ديال اكس بارابور ا دي دو ار غادي تساوي لنا لا ديريفي سكوند ديال تي بارابور دي دو ار او كاري. متفقين؟ مزيان. دونك الا خدينا باغ كونسيديراسيون هاد لو شونجمون دو فاريابل غادي نعوض في ليكواسيون اللي عندي هنايا. دونك لا ديريفي سكوند دو تي بارابور ا دي دو ار او كاري هي دي دو اكس سور دي دو ار، هي هادي اللي راني كاتبها هنايا اخواني اخواتي، بلس 1 سور ار. دونك 1 سور ار غادي نخليها، دي دو تي سور دي دو ار هي اكس، يعني ان ليكواسيون ديالي صبحت بهاد الشكل هذا. دونك دي دو اكس سور دي دو ار بلس اكس سور ار ايكالا 0. دونك هاد لو شونجمون دو فاريابل اللي درتو هنايا عوضتو في هاد ليكواسيون اللي عندي هنايا. مزيان. غادي نمشيو لي كونديسيون او ليميت. دونك لي كونديسيون او ليميت اخواني اخواتي، ملي كيكون عندي ار ايكالا ار 1 يعني هاد كغونت ار 1 غتكون عندي واحد لا طومبيراتور هنايا تي 1. داكوغ. ومين يكون عندي لو غيون ديال لو سيلندر ايكالا ار 2 غتكون عندي واحد لا طومبيراتور تي 2. دونك هادو لي كونديسيون او ليميت باش نحددو بهم لي كونستونت من نديرو لانتيغراسيون ديال ليكواسيون ديالنا. الوغ لي كونديسيون او ليميت كيما قلت اخواني اخواتي غادي نعاود لهم ان من كيكون عندي بوتيت ار ايكال ار 1 يعني ان لا طومبيراتور في لو بوين، يعني من كيكون عندي لو غيون ايكال ار 1 ايكال لا طومبيراتور تي 1. ومن كيكون عندي بوتيت ار ايكال ار 2 لا طومبيراتور ديالي تي غادي تكون تساوي لنا تي 2. دونك هادو دي كونديسيون او ليميت. دونك الا خديت باغ كونسيديراسيون اخواني اخواتي ليكواسيون اللي ديمونطرينا عليها هنايا، دونك غتولي لي هاد ليكواسيون اللي عندي هنايا غتولي لي دي دو اكس سور اكس ايكال موان دي دو ار سور ار. دونك رجعت من هنايا لي بارامتر اللي متعلقين بلو غيون، ورجعت من الناحيه الثانيه لي بارامتر اللي متعلقين بكغونت اكس. الوغ الا درت اون انتيغراسيون عندي لا ديريفي ديال دي دو اكس بارابور ا اكس، يعني البريميتيف ديال هاد لا فونكسيون هو اللوغاريتم ديال اكس او هي اللوغاريتم ديال اكس. بنفس الطريقه دي دو ار سور ار البريميتيف ديالها هي اللوغاريتم دو ار، وبالتالي غادي يولي لي لانتيغرال ديال هاد لا كونتيتي اللي عندي هنايا كيساوي لنا لوغاريتم دو اكس موان ايكال موان لوغاريتم دو ار بلس اون كونستونت. دونك دائما ملي كندير البريميتيف ديال واحد لا ديريفي كنزيد واحد لا كونستونت. مزيان. الوغ باش نحيد اخواني اخواتي اللوغاريتم غادي ندخل ليكسبونونسيال من كل ناحيه. دونك الا دخلت ليكسبونونسيال من هنايا غادي تبقى لي اكس، ولا دخلت ليكسبونونسيال من هنايا غتبقى لي 1 سور ار، لان موان لوغاريتم دو ار ايكال لوغاريتم دو 1 سور ار. دونك غادي ندخل ليكسبونونسيال بارتو غتبقى لي اكس كتساوي لنا 1 سور ار فوا كا 1. دونك كا هي واحد لا كونستونت، لان الا دخلت اخواني اخواتي ليكسبونونسيال بارتو اكسبونونسيال شي حاجه اللي هي كونستونت غتبقى اون كونستونت. داكوغ. يعني انني عوضت انا اكسبونونسيال هاد لا كونستونت اللي عندي هنايا سميتها كا 1 واحد لا كونستونت واحده اخرى. دونك غتبقى لي اكس كتساوي لنا 1 سور ار فوا كا 1. دونك نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا متبعين معايا هاد لي زيتاب. حتى لهنا قلنا دخلنا غير الاكسبونونسيال باش نحيدو لو لوغاريتم. دونك غادي يبقى لي هنايا اكس، هنايا غادي يبقى لي 1 سور ار لان عندي ديمونستراسيون ها هي فراها، بلس ليكسبونونسيال لانني دخلت ليكسبونونسيال بارتو، بلس ليكسبونونسيال ديال اون كونستونت غتبقى اون كونستونت، لان ليكسبونونسيال ديال شي حاجه اللي هي ثابته غتبقى ثابته. وبالتالي ليكواسيون غادي تصبح لنا بهذا الشكل هذا. مزيان. دونك كنعرف اخوان اخوات انطلاقا من الشونجمون دو فاريابل اللي درناه قبل ان اكس كتساوي لنا لا ديريفي دو تي بارابور ا دي دو ار.
داكوغ. يعني الا عوضتها في هاد ليكواسيون اللي عندي هنايا غادي تصبح لي دي دو تي سور دي دو ار ايكال 1 سور ار فوا ك 1. دونك عوضت غير الاكس، غير الاكس اللي عندي هنايا عوضتو بالتعبير ديالو بارابور يعني اون فونكسيون دو تي. الوغ الا زدت ديفلوبيت ليكواسيون ديالي غتصبح لي دي دو تي كتساوي لنا ك 1 سور ار فوا دي دو ار. دونك دي دو ار غادي نرجعها من الناحيه الثانيه، وبالتالي غادي ندير واحد غادي ندير لانتيغرال هنايا. دونك باش نتلاقى البريميتيف ديال دي دو تي، من بعد ما ندير اون انتيغراسيون غادي نتلاقى ان تي كتساوي لنا ك 1 والبريميتيف ديال دي دو ار سور ار هو اللوغاريتم ديال ار. دونك دائما اخواني اخواتي من كنديروا البريميتيف ديال واحد لا فونكسيون كنزيدو اون كونستونت. دونك من درت هنايا البريميتيف ديال دي دو تي غادي نزيد هنايا واحد لا كونستونت ك 2، وبالتالي غادي نتلاقى ان تي دو ار غادي تساوي لنا ك 1 لوغاريتم دو ار بلس ك 2. مزيان. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي وصلنا لا ديمونستراسيون ديال لو بروفيل دو تمبيراتور اون فونكسيون دي كونستانت. باش ما يكونش لا فيديو طويل عليكم و لونغيسترومون ما تكونش طويله بزاف، غادي نخلي ان شاء الله لا سويت ديال ليكسبليكاسيون لا فيديو القادم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو اللي جاي ان شاء الله.